ايوا ها نتوما يا البنات، اليوم راه حنا كنحيدو القطو الزيتون. احنا دايرين واحد الطويجين، ها نتوما في الخلا دينا معنا ونصبنا. ها نتوما الدجاج غنديرو بالخضيره. ها نتوما البنات، ها هي الخضيره ديالنا، راه حنا مشينا للخلا. ها هي الخضيره ديالنا فين شرملتها، غنديرها في الطويجن، غيتقلى ليا شوية الدجاج. والخبيزه ديالنا ها هي، واتاي والزيتون. ايوا ها نتوما البنات، دابا انا نحرك الطويجن ديالنا كيتشحر. ها نتوما تبارك الله، ها في الخلا شرملتو في الدار وجبتو نصوبو نطيبوه في الخلا ونتغداو مع الزيتون ونمشيو ان شاء الله. ايوا هانتوما البنات، ها الزيتون ديالنا تبارك الله، راه حنا بدينا كنحيدو. ها هو حنا فرشنا البيشان على حساب الزيتون شوية رقيق هذا العام. ها نتوما الزيتون تبارك الله راه والد، واخا رقيق شوية والد مع مراد الله، الحمد لله ونشكروه عليه. ايوا ها نتوما، حنا مفرشين البيشان، عاد بدينا كنحيدو، حيدنا الاولى وخويناها. ايوا هذا هو الزيتون، هذا هو الحالة الزيتون. ايوا ها نتوما البنات، الطاجين تبارك الله، ها الطاجين ديال الخلا كيجي غزال، ها العافية تبارك الله. ايوا ها نتوما البنات، دابا راهي درت الخضيره، ها هي، ها نتوما. الخضيره والعافية، ها نتوما، والريحه هاد النهار والجو ديال الشتا تبارك الله. ها نتوما البنات، هاد الطويجن كيطيب، ها كيجي كيشهي في الخلا، وحنا في الزيتون. ايوا قلت لكم البنات، ها نتوما الزيتون، ولكن كاين الغيام هاد النهار وكاين الشتا، الجو الشتا كتنقط غير شوية. وها حنا فين كنحيدو مفرشين البيشان. ايوا والريح اختي حتى حاجة ما ساهله. ايوا والطويجن ها هو فين كيشحر. ها هو الطويجن ديالنا غناكلوه سخون، شوفوا تبارك الله، الصلاة على النبي. ايوا هذا هو الجو الزيتون، هذا هو الجو البادية، راكو عارفين. ما ساليتش باش غنطيب، وقلت خليني نديوه للخلا نطيبو به على العواد، حنا مطيبين والريح زوين والمذاق فيه زوين. ايوا هذا هو جنان الزيتون، حنا كنحيدو دابا، شوفوا تبارك الله. والجو العروبية فينا تبارك الله، الغيام ها نتوما الجو. ايوا هو هذا غداتنا يا البنات، والله ييسر لكم. ايوا المهم البنات، بالسلامة عليكم اختي، غنتغداو غدا ديالنا راه دابا الوحدة هذه ونص، غادي نتغداو وبالسلامه عليكم. وطويجن على حقه وطريقو يا البنات، كيجي ديال الخلا غزال. يلا الله يعاونكم البنات، وبالسلامه عليكم، الله يعاون.